سمانه ان شاء الله تبدا هذه المنافسة. حنا رانا نوجدوا لهذه المنافسة بكل اريحية، ولازم نوجدوا لها parce que راه في بلادنا الحاجة الاولى، والحاجة الثانية راح تكون objet هي l'objectif تاعنا. ان شاء الله. المجموعة تاع المنتخب الوطني كيف يراها احمد؟ مجموعة متماسكة والحمد لله، كاع ولاد فاميليا وكاع رانا عائلة واحدة. المجموعة التي تنافس المنتخب الوطني ليبيا، مدغشقر، اثيوبيا. ما يخفالكش هما كاع عندهم طموح واحد انهم يتوجوا بها، وراهم جايين هنا ماشي باه ينافسوا برك، هما جايين ينافسوا على الكاس، وحنا ان شاء الله راح نتاخذوا كل ماتش كانه نهائي. بلا تذكر هذه المسؤولية هي اللي تخليك تقدم المزيد، تخليك تمد كاع واش عندك وتزيد من عندك اكثر واكثر. ان شاء الله. نهار السبت امام المنتخب الغاني اخر مباراة وديه تحضيرية، اكيد تبحثون عن الاستثمار في هذه المباراة الودية. احنا كاع المباريات الودية اللي لعبناها كانها مباراة اساسية، وما يخفالكش بقات لنا سيمانه ونبداو les compétitions، تسمى لازمنا هذا الماتش ناخذوه بجدية ونعتبروه كانه ماتش اساسي. bien sûr تدي المعالم تاعك باه ال premier match ان شاء الله نكونوا في المسؤولية.